السلام ورحمة الله. عرفتي دابا المغرب كاملين تيهضروا على تعيين وهبي بلاصة الركراكي. دابا الركراكي اللي كان معيش شحال من واحد عنده صفحات، وكان معيش مع صحفيين اللي داروا بوز 3 سنين ومع تعامل ما كيضربوا فيه. دابا كان انا كنفكر لهم غير اش غيديروا من بعد مشى الركراكي. دابا شي وحدين كانوا خايدين الركراكي concept بزاف ديال les pages concept clown بهلاوان. واحد ديروا هذاك خالد ياسين كان داير به محتوى، ماغولي داير به محتوى، المهم بزاف داروا به محتوى. دابا اش غيمشي الركراكي شنو غتكملوا بوهبي؟ ما فهمتش. باش تعرف دابا الركراكي كان داير ال buzz. دابا تخيل اخر لقاء ليه التواصلي مع الجامعة البارح اللي كان يتبادلوا سطولات باش غيجي وهبي وغيمشي هو، ما ركزوش على وهبي بزاف، حاضينها هو معاه. حكار غادر الندوة الصحفية قبل ما يكمل الاخر ال projet ديالو. الحكار ما بغاش يعطيه التو، ما بغاش يجي يعطيه التوني، هو عيط ليه القجع ما بغاش. حكار واقيلا حيت ما راضيش بالطريقة اللي مشى بها. المهم بقى داير ال buzz اخر نهار، بقى شاعل ال buzz. هذا اللي كان هو احسن مدرب داز في التاريخ ديال المغرب، وقيلا داز احسن مدرب داز في تاريخ المغرب اللي خلق بالباله في الصحافة، واللي وكل بزاف الصفحات وبزاف الحوايج اللي دار الركراكي. صراحة ما غاديش نسواو خير. دابا الركراكي اش غيبقى يتسناو ال projet تاع وهبي باش غيخصو؟ صافي راه رجع، هو راه رجع دابا غير مواطن عادي، غير رجع تا هو يتفرج من التيرانات فاش كيهمو. صافي عطية بحال دابا انا كنت خدام في شي خدمة، خرجت من ديك الخدمة، جا واحد بلاصتي كيهضر على ال projet تاع ديال ديك الشركة شنو كاين، انا فاش غيهمني؟ ما بقيتش خدام، نمشي نسمع اخبار من البعيد. هذا صاحبي خاصو ضروري يهضر في شي حاجة خاويات. هذا من جهة. دابا وهبي مرحبا بك في دولة عندها 40 مليون ديال الخبير الرياضي في كره القدم. حتى غتلعب جوج ماتشات الاولى ربحتي مزيان، درتي شي ما عطيتيش مزيان في ال terrain، غتبقى تسمع عاوتاني خاصو يمشي، لا كان خاصو يجي الركراكي. هضر راه تساطحت معاه كاس العالم، هاد الهضرة ديال بحال كتسمع فيها، دار راه تساطح، راه صدقت ليه، لقى اللعابه، لقى الزابير، لقى مع ماما وراه عيان. راه قلنا لكم هذا تساطح معاه، حيت هذا هو المغارب، راه المغاربة في ال demi-finale ديال كاس العالم وفي الاخر الدور كتساطح. هذا من جهة. الخرجه ديال السايس اللي اكدات باللي راه مغاربة راه فيها بزاف، ماشي زليزيه، بنادم هرقاوي، بنادم مكلخ اصاحبي. ودياز قال بينالتي، قال لك لا حكاجتو اوامر عليا، راه غير سطيونا اصاحبي المغاربة، وحق الله العظيم تتسطيونا، كنبقاو نتفرجوا في هادشي ديالكم كتسطيونا. والسيد بغى يتصور، قلنا انا درت فيديو مباشرة بعد المونديال، درت فيديو انتقدت فيه زياش، قلت ليه بغى يتصور عليها، راه هو قال سايس. السيد ما بغاش، دابا هو بغى ماشي بغى يضرب البيت ويتحسب ويمشي ويفرح صحابو ويقولوا حكا ودي buteur، لا هو بغى يتصور عليها بالصحافة قبل ما تكتب على الانجاز تكتب عليه هو الاول، شو على الكامب جو عنده، شو على التكنيك، شو على بنادم كويري، عادي يدوي على المغرب. فكر في راسو ما فكرش فينا. وبنادم بوعزه مريح كيقول لك لا حكا راه جا التليفون، لا حكا العلاقات، لا راه حكا جاي من الفوق. حتى من جاي من الفوق؟ تضرب مخشيه في الشبكة. كره دابا راه عندنا titre، كره كاع الركراكي كاع ما يمشي كاع. ترى من الاسباب اللي مشى الركراكي خرج عليه هذاك دياز. كنتمناو الخير دابا لوهبي، حنا كاملين غنكونوا مع وهبي، حنا ما غاديش نديرو بحال شي وحدين حكا ننتقدوا ما غير لا شي. حنا مغاربة كنبقاو وهبي، كنتمناو ليه، كنبغيو ليه يدير اكثر من داكشي اللي دار الركراكي. غير هو اكثر من داكشي اللي دار الركراكي شنو هو؟ راه هو خاصك تبقى finale ديال كاس العالم، خاصك دير Coupe d'Afrique. من غير هادشي غتعتبر انت فاشل. علاش؟ حيت اخر Coupe du monde مشينا demi-finale، بدا تيقل غنتسماو نزلنا. Coupe d'Afrique اخر واحد راه بقينا فيه finale، من غير ما ديتيه ما غيتسمى فاشل. والسلام عليكم ورحمة الله.